كاين ثاني نداو نتيجة معنا كاراتي جيدو. كانت صعبة، ماشي حاجة سهلة ديال les Jeux olympiques في البرازيل. الحمد لله على هذه النتيجة اللي جبناها، ما حناش كيما نقولوا جينا خاويين. انا فرحانين من هذه التكريم من عند رئيس الجمهورية تاعنا. ça fait plaisir كيما هكا، انا شغل ماشي مصدقين كيما هكا، فرحانين والحمد لله. حنا تاني شغل فرحنا الجزائر. نشكر رئيس الجمهورية تاعنا، نشكر وزارة الشباب والرياضة، نشكر رئيس الفيدرالية تاعنا اللي عاونونا كاع، ومازال باقينا les compétitions بزاف. ان شاء الله تعاونونا ونعاودو نجيبو النتيجات. كاين اللي جابو فضية برونزيه، ان شاء الله العقوبة الميداليه d'or ذهبية، والحمد لله على هذه الشافه.